السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناتي، وحشتوني جدا جدا جدا. ان شاء الله حبايبي هنعمل النهارده مع بعضينا اكله حلوه قوي هتعجبنا جدا جدا وهتعجب ولادنا، وهيستغربوا ازاي يا ماما الفرخه بقت كبيره قوي كده. يلا تعالوا نشوف مع بعضينا هنعمل ايه. هنعمل ان شاء الله مع بعضينا النهارده دبابيس الفراخ الكدابه بحشوه الجبن والبطاطس المهروسه. وصفه حلوه قوي ومغذيه ومفيده، وان شاء الله هتنول على رضاكم واعجابكم. اهم حاجه ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتكم اللي دايما بتسعدني، ونقدم مع بعضينا الوصفه ان شاء الله مع بعض. المكونات عندي طبعا عندي هنا الفراخ. انا جبت دبابيس الفراخ وسلقتها عادي جدا. بعد ما غسلتها سلقتها بقى ووضبتها حلوه قوي قوي. عندي كمان هنا بطاطس سلقاها، وعندي هنا مجموعه بهارات على حسب رغبتنا احنا. البهارات اللي انا حطاها مش شرط تلتزموا بيها، اي بهارات عندكم حطوها، بس اهم حاجه عندي في الوصفه دي في البهارات السماق والكركم. دول اهم حاجه عندي بصراحه في الوصفه دي. تمام. انا حاطه البهارات اللي عندي: توم باودر، بصل باودر، شطه، كزبره، جنزبيل، قرفه مطحونه، 7 بهارات. عندي ملح، فلفل اسود، سماق، عندي كمان هنا كركم. وكل البهارات اللي مش عايزينها في الوصفه دي نشيلها، بس انا اهم حاجه عندي في الوصفه دي الثوم البودر والبصل البودر والسماق والكركم. تمام. عندي كمان هنا جبنه موتزاريلا، وعندي كمان انا حاطه فيها كمان جبنه رومي مبشوره. تمام لحد دلوقتي كده حلو قوي. انا طبعا هرست البطاطس وهي سخنه. لازم طبعا اول ما البطاطس تطلع من السلق، كلنا عارفين ان احنا لازم نقشرها ونهرسها بسرعه. انا عايزه اقول لكم على حاجه: البطاطس يستحسن لما نيجي نسلقها بقشرها يبقى افضل. تمام. هاجي بقى هنا دلوقتي هفصص كل الدبابيس اللي عندي بتاعه الفراخ، ومش هرمي العظم بتاعها لاني انا محتاجه العظم بتاعها. هفصصها ونرجع نكمل مع بعضينا الوصفه بتاعتنا. بس اهم حاجه زي ما قلت لكم ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتكم الجميله اللي دايما بتسعدني. احنا شايفين كده حبايبي. خلاص انا كده هرست البطاطس، كنت هرساها. فصصت الفراخ وقلبت كله مع بعضه بقى مع الفراخ والتوابل وكله. هنبدأ بقى مع بعضينا نشوف هنعمل ايه. بصوا الفراخ عندي اهي، العظم بتاعها انا مش هرميه لاني انا محتاجاه. تمام. هناخد بقى قطعة فراخ حلوة، قطعة الميكس بتاع الفراخ والبطاطس كده مع بعضينا، حتة حلوة كده نشوف هنعمل بيها ايه. بصوا هنجيب قطعة حلوة كده ونحطها كده في ايدينا مع بعضينا. تمام. طبعا يا جماعه انا غاسله ايديا جدا ومعقماها، ويا ريت يعني ما حدش يقول لي الجلافز ومش الجلافز. انا بعمل الاكل لاولادي وايديا نظيفه جدا، وان شاء الله باذن الله ما فيش اي حاجه. هيبقى عندي كمان شريحه جبنه من اللي هي بتاعه البرجر، اللي حابب يستغنى عنها برده ما فيش مشكله. وهبدا بقى اعمل كده. بصوا هعمل كده اهو. نعملها بقى ايه على شكل الفرخه فعلا، ونخليها بقى بنت ناس كده محترمه وحلوه، ويبقى معانا احلى دبوس فراخ هيعجبنا ويعجب ولادنا جدا. اهو شايفين كده حبايبي. عايزه اقول لكم فكره حلوه وجميله وهتعجبنا جدا جدا. اهو هعمل بقى كل كميه الفراخ اللي عندي، وبعد ما اخلصها كلها هبدا بقى مع بعضينا نشوف هنعمل ايه اخر حاجه ليها. حبايبي زي ما احنا شايفين انا كده خلاص خلصت كل كميه الفراخ اللي عندي. تمام. عايزه اقول لكم على حاجه بقى: الجبنه اللي انا حطيتها، الجبنه بتاعه ساندوتشات البرجر، اللي مش حابب يحطها محدش يحطها. تمام. عندي بقى هنا اخر حاجه للفراخ الكفر اللي هيبقى بره الفراخ اللي هنحمرها وهتبقى مقرمشه، هتبقى زي بالظبط الفراخ الكريسبي. عندي هنا 2 بيضه، حطيت معاهم معلقه حليب بس عشان افك البيض. تمام. حطيت معاه ملح وفلفل اسود وسماق، وحطيت كمان معاهم توم باودر وبصل باودر بس. عندي كمان هنا دقيق بهرته برضو، وعندي هنا كمان بقسماط عليه بقى ايه خبز. كان عندي عيش، كان عندي اللي هو الفينو، بشرته وحطيته عشان هو اللي بيعمل زي الكعك اللي هو الكرامب اللي احنا بنجيبه من بره، اللي بيخلي الحاجه مقرمشه. تمام. هنعمل بقى كاننا بالظبط بنعمل بانيه
هنحط في الدقيق الاول وبعدين في البيض وبعدين اخر حاجه في البقسماط. تمام. اهم حاجه واحنا بنحط الفراخ في البقسماط نتك عليها شويه عشان تمسك معانا الحشوه بتاعتنا وما تفكش. تمام. بس هي ان شاء الله انتوا لو عملتوها بجد هتعجبكم ان شاء الله. او زي ما احنا شايفين حطيتها في الدقيق وهنفضها كويس قوي من الدقيق علشان مش عايزه يمسك فيها دقيق كتير اهو. ونحطها في البيض وهنطلعها من البيض على البقسماط على طول. تمام. بس سهله جدا وجميله وان شاء الله طعمها لذيذ جدا ويعجبكم. هعمل بقى كل الكميه اللي عندي هنا بالفراخ اللي عندي كلها، هعملها كده بالبيض والبقسماط والدقيق واشيلها في التلاجة بس يعني ربع ساعه كده في الفريزر او في التلاجة، وبعد كده ان شاء الله احمرها واقدمها لكم ان شاء الله. زي ما احنا شايفين كده حبايبي اهي معايا الفراخ. عايزه اقول لكم انا حطيت مجموعه في الفريزر وطلعت دي بعد ما خلصتها من الفريزر هبدا اقلي فيها على ما احمر دول هطلع التانيين من الفريزر. عايزه اقول لكم ان هي كلها مستويه، هنعمل بس ان احنا نحمر الطبقه اللي هي المقرمشه اللي بره وبس، لكن هي كاستوى مستويه 100%. تمام. هحمرها وبعد ما اخلصهم كلهم هقدمهم لكم ان شاء الله. اهم حاجه ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتكم اللي دايما بتساعدني وبتفرحني. كده حبايبي تكون وصفتنا النهارده خلصت. عايزه اقول لكم الفراخ طالعه خطيره ما شاء الله بجد تحفه. اتمنى ان انتوا تجربوها وتنولوا على رضاكم واعجابكم. اسمعوا بقى الصوت ده، سامعين؟ مقرمشه جدا وكريسبي وجميله جدا والجبنه سايحه فيها ممتازه جدا جدا. اتمنى ان انتوا تجربوها وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتنا الجميله اللي دايما بتسعدني. ان شاء الله هنتقابل مع بعضينا في وصفات جايه احلى واحلى واللي جايه احلى ان شاء الله. باي باي.